السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل مع بعض وحدات مربعة زي ما احنا شايفين كده. الوحدات دي ممكن نعمل منها مفرش للسرير أو مفرش للسفرة أو ممكن بطانية للبيبي، وممكن كمان نعمل منها بلوزة أو شنطة أو توب توب صيفي، طبعا على حسب الخيط اللي انت هتشتغلي بيه. الوحدات اللي احنا هنشتغلها النهاردة، الأدوات اللي احنا استخدمناها هي خيط هيمالايا سوبر لوكس زي ما احنا شايفين، واشتغلنا معاها إبرة رقم 3. طبعا انت ممكن تستخدمي اي خيط مع إبرة مناسبة. واللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. اول حاجة هنعمل عقدة البداية، وهنشتغل 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. بعد كده ندخل في أول سلسلة ونسحب الخيط بمنزلقة من الحلقة الأولى والحلقة التانية بالشكل ده، وهنرتفع 1 2 3 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلة مسافة، ونشتغل جوه الحلقة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة. هشتغل بالطريقة دي لحد ما يبقى عندي 16 فراغ. أكمل وأرجع لكم. أنا كده عملت 15 فراغ. أدي أول فراغ، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر، ال11، ال12، ال13، ال14، ال15. يبقى كده 15 فراغ. بعد العمود خدت سلسلة وهقفل في أول عمود اللي هو الارتفاع 3 سلاسل. ادي السلسلة التانية التالتة. يبقى كده الفراغ رقم 16. ده الفراغ رقم 16. بعد كده هدخل في الفراغ اللي بعده، اللي بعد المنزلقة، واخد منزلقة وارتفع 1 2 3، وفي نفس المكان هاخد عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل بالشكل ده. يبقى عندي كده 3 عواميد اخدهم في حلقة واحدة، غرزة الكلاستر. بعد كده ارتفع 1 2 3 3 سلاسل، واروح على الفراغ التاني واشتغل نفس الكلام، عمود غير مكتمل، كمان عمود غير مكتمل، تالت عمود غير مكتمل، واخدهم في حلقة واحدة. بكده غرزة الكلاستر. بعد كده ارتفع 1 2 3، واروح على الفراغ اللي بعده واشتغل نفس الكلام، عمود غير مكتمل، التاني، التالت، واخدهم في حلقة واحدة، واكرر بالطريقة دي لنهاية السطر. يبقى عندي 16 غرزة كلاستر. اكمل وارجع له. ده بيبقى شكل الدايرة. عندي 16 وحدة كلاستر. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. كده 16 غرزة كلاستر. بعد كده هنقفل بمنزلقة فوق اول غرزة كلاستر بالشكل ده، وهندخل على الفراغ وناخد منزلقة، وندخل في تاني سلسلة وناخد منزلقة، ونرتفع سلسلة، وفي نفس المكان هاخد غرزة حشو وارتفع 5 سلاسل. 1 2 3 4 5، وفي الفراغ اللي بعده هاخد حشو 1 2 3 4 5،
والفراغ اللي بعده هياخد حشو بالشكل ده. بعد كده ادخل في الفراغ اللي بعده واشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، وارتفع 1 2 3 4 5، وفي نفس المكان اشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5، والفراغ اللي بعده هياخد حشو بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 5، والفراغ اللي بعده هياخد حشو، 1 2 3 4 5، الفراغ اللي بعده حشو بالشكل ده. الفراغ اللي بعد كده اخد عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، وارتفع 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، وفي نفس المكان 5 عواميد، 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعد كده اخد حشو بالشكل ده، واكمل بنفس النمط، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل حشو، وبعد كده اشتغل نفس الكلام، 5 عواميد، 5 سلاسل، 5 عواميد، اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر بعد ما خدنا 5 عواميد، 5 سلاسل، 5 عواميد. هنيجي هنا في اول غرزة حشو اشتغلناها في السطر وهاخد منزلقة بالشكل ده، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. هي بتبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين، انتي بتفرديها بالشكل ده وبتنضفي الخيوط. بنجيب ابرة التنظيف وبنداري الخيوط بالشكل ده. ونقص الخيوط الزيادة. طيب انا كده عملت الوحدات، عايزين نشبكها مع بعض. قبل ما نشبك عايزين نعرف مقاس الوحدة. انا عندي من الزاوية للزاوية 12 سنتي، من الزاوية للزاوية 12 سنتي زي ما احنا شايفين كده، 12 سنتي. احنا دلوقتي وقفنا عند الشكل الدائري اللي هي غرز الكلاستر، 16 غرزة. دلوقتي هنشبك مع بعض. هندخل جوه الفراغ وناخد منزلقة، وندخل في تاني سلسلة، وناخد منزلقة، ونرتفع سلسلة، وناخد حشو في نفس المكان، ونرتفع 1 2 سلسلتين، وهنيجي هنا زي ما احنا شايفين كده وهناخد حشو او منزلقة، الاتنين واحد، ونرتفع سلسلتين، ونرجع تاني على الوحدة اللي احنا بنشتغل فيها التشبيك، وناخد حشو في الفراغ اللي بعده بالشكل ده. بعد كده نرتفع 1 2 سلسلتين، ونروح على السلسلة او السلاسل اللي بعد كده وناخد منزلقة او حشو، ونرتفع 1 2 سلسلتين، ونروح على الفراغ اللي في الوحدة الدائرية وناخد حشو. هتبقى بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده.
هندخل بقى في الفراغ اللي بعده وناخد ال5 عواميد. هنشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، ونرتفع 1 2 سلسلتين ونروح على زي ما احنا شايفين كده الزاوية وناخد منزلقة أو حشو، ونرتفع 1 2 ونروح على ال5 عواميد اللي احنا اشتغلناهم في الفراغ ده. هناخد 5 عواميد، 1 2 3 4 5، وبعدين ندخل على الفراغ اللي بعده وناخد حشو بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده احنا ابتدينا التشبيك من الجنب مش من الزاوية. طبعا انت عايزة تبتدي من الزاوية، طبعا ده بيرجع لك على حسب الخطوات اللي انت هتمشي بيها. فبعد ما خدنا الزاوية اللي هي 5 عواميد، 5 سلاسل، 5 عواميد، هنيجي ناخد حشو وبعدين 5 سلاسل، حشو 5 سلاسل، وبعدين ناخد الزاوية التانية، وبعد كده 5 سلاسل، حشو 5 سلاسل، حشو، وبعدين الزاوية التالتة، وهنيجي نشبك في الزاوية الأخيرة. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا شغل عادي زي كأننا بنشتغل وحدة منفصلة، وبعد كده هنيجي علشان نشبك الزاويتين ببعض. دلوقتي هنشتغل الزاوية اخر فراغ زي ما احنا شايفين. اخر حاجة اشتغلناها غرزة حشو. هشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، وارتفع سلسلتين، وعندي هنا الزاوية زي ما احنا شايفين. هدخل واخد منزلقة او حشو وارتفع سلسلتين واروح على ال5 عواميد. انا ما كملتهمش، هكملهم. هشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5، واروح على غرزة الحشو اللي احنا اشتغلناها في بداية السطر واخد منزلقة واخد سلسلة الامان واقص الخيط. زي ما احنا شايفين كده احنا كده شبكنا الزاويتين ببعض. زي ما احنا شايفين كده احنا شبكنا وحدتين. طب لما نيجي نشبك الوحدة التالتة، زي ما احنا شايفين كده انا عملت الدايرة وبعد كده عملت زاوية. اشتغلت 5 سلاسل، 5 سلاسل، وبعدين الزاوية، بعدين اشتغلت 5 سلاسل و5 سلاسل بالشكل ده. بعد كده هاجي عند الزاوية التانية بعد غرزة الحشو، هاجي هنا واخد 5 عواميد، 1 2 3 4 5. هاجي اشبك من هنا، فهرتفع سلسلتين واجي هنا كده اخد منزلق وارتفع سلسلتين واجي اكمل هنا اشتغل 5 عواميد، 1 2 3 4 5. الفراغ اللي بعد كده اخد حشو وارتفع 1 2 سلسلتين، وهاجي هنا عند الفراغ ده او السلاسل دي هشتغل منزلق بالشكل ده، منزلقة او حشو، وارتفع سلسلتين واجي هنا في الفراغ اللي بعده واخد حشو وارتفع سلسلتين وعندي هنا في السلاسل التانية هشتغل منزلقة وارتفع سلسلتين واجي هنا في الوحدة اللي في ايدي الشمال اخد حشو بالشكل ده.
زي ما احنا شايفين كده، ده التشبيك. بعد ما خدت الحشو هروح على الزاوية التالتة، ادي كده الزاوية الاولى، الزاوية التانية، الزاوية التالتة. هاخد عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، وارتفع سلسلتين. وعندي هنا في الزاويتين، ما بين الزاويتين هنا هاخد منزلقة بالشكل ده. هدخل كده وياخد منزلقة او حشو، وارتفع سلسلتين، واروح على الوحدة اللي في ايدي الشمال، وهاجي هنا واخد 5 عواميد. 1 2 3 4 5، واروح على الفراغ اللي بعد كده واخد حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. يبقى كده احنا شبكنا الوحدتين الاولى والتانية، وادي التالتة. اكمل بقى نفس الخطوات كأني بشتغل وحدة لوحديها. هشتغل 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل حشو، وبعد كده هشتغل الزاوية الأخيرة. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا الوحدة التالتة في التشبيك. الوحدة الرابعة هتبقى نفس الكلام. هعتبر ان دي الوحدة الرابعة، وهشتغل التشبيك. يا اما هبتدي التشبيك من الاتجاه ده بالشكل ده كده، يا اما هبتدي التشبيك من الاتجاه ده، يا اما تبتدي من هنا او تبتدي من هنا. هنبتدي التشبيك من هنا، من الزاوية دي، وبعد كده السلاسل، وبعد كده السلاسل اللي بعديها، وبعد كده الزاوية، وبعد كده السلاسل دي، وبعد كده السلاسل دي، وبعد كده الزاوية. او تبتدي من هنا، هتبقى الزاوية سلاسل سلاسل زاوية سلاسل سلاسل زاوية. احنا بنشبك السطر الاخير، فانتي بتعملي الدواير وبعد كده بتشبكي بالسطر الاخير. ده في حالة انك هتعمليها كشكل مربع. طب لو انت عايزة تعمليها شال مثلث بالشكل ده، الشال المثلث هنبتدي بوحدة واحدة، بعد كده وحدتين، بعد كده 3 وحدات، بعد كده 4 وحدات، بعد كده 5 وحدات، بعد كده 6 وحدات، وهكذا. ده لو انت هتعمليها شال مثلث. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامه.